أهلا بيكم معانا مرة تانية بنكمل أسئلة امتحان الإملي. فهنا كيس جميلة جدا. A 55-year-old male with history of diabetes and hypertension presents to the emergency department with chest pain. طبعا مخ الواحد بيجي على طول diabetes hypertension chest pain. مخنا بيروح دايما للإسكيميك heart disease angina إلى آخره. That started 3 days ago. لا ده كده احنا مش قضيه انجينا وانفاركشن، ده 3 ايام شغال معاه الالم ده. بدأنا نتكلم في احتمالات اخرى. After he had runny nose and sneezing for 5 days. هنا الكلمه التكه دي بقى، طالما بيقول بعد راني نوز وسنيزنج يبقى دي فيروس، وبعدين جاله حاجه مديه شيست بين ومطول 3 ايام معاه، ده في احتمال حاجه بوست فايرال بيريكاردايتس مشهوره جدا. بيقول لي الاي سي جي showed ST elevation in all leads which is the best initial treatment. هو شوفوا، طالما بيقول لي ST في كل الليدز يبقى مش قصده انفاركشن، لان الانفاركشن بيحصل في ناحيه من الليدز مثلا تبقى الاس تي اليفيتد، الناحيه الثانيه اسمها ريسيبروكال ديبريشن تلاقيها نزلت لتحت كده اهوت. فالاس تي اليفيتد في الانفاركشن بتبقى ديبريسد في الليدز المقابله ليها. لكن في كل الليدز دي يبقى في حاجه داير القلب محوطاه في انفلاميشن او كده، مأثر على الريبولاريزيشن. الاس تي داير في كل الليدز. فكلمه اول ليدز دي تمشي مع بيريكاردايتس. ومن الهيستوري افتر راني نوز وسنيزنج 5 ايام، والشيست بين اللي مستمر 3 ايام متتاليه، ده مش بتاع انجينا وانفاركشن، ده حاجه انفلاماتري ومستمره. فغالبا دي حاله بيريكاردايتس. العلاج الايديال هنا هيكون ايبوبروفين. طبعا ما نديش انتي كواجلانس في اي حاله بيريكاردايتس، ده ممكن يحصل بليدنج داخل الانفلام بيريكارديوم وتبدا تبقى كاردياك تامبونات. فهنا ناخد بالنا جدا ان الغلطه قاتله بمقتل يعني. فالحاله سيمبل دراي بيريكاردايتس عاديه، شيست بين بعد فيرال انفكشن ومستمر كذا يوم، وغالبا بيبقى ستيتشنج ان نيتشر. هو ما حبش يوضحها قوي هنا يعني عشان ما تبقاش واضحه قوي، مركز على حته اس تي اليفيشن في كل الليدز دي تمشي على طول بيريكاردايتس داير. لو كانت انفاركشن هتلاقيه اليفيتد في بعض الليدز وديبريسد في اذرز. ودي حاله بيريكاردايتس اكيوت فيرال بيريكاردايتس. شايفين الاس تي اليفيتد تقريبا في كل الليدز داير القلب على بعضه. الكيس دي جميلة برضو. A patient has just delivered her first child after an uncomplicated pregnancy and term vaginal delivery. She is anxious to breastfeed. عاوزة تعمل breastfeeding وهي يعني uncomplicated delivery، حالة ولادة عادية. As part of her postpartum discharge counseling أو discharge counseling she should be told that she should be told a few things therefore with lactation, but she should avoid which of the following. الحقيقة اللغة غريبة جدا، كأنها مقطعة حاجة غريبة، ولكن هو يعني باختصار اللي هنا اللي حاطط السؤال عاوز يقول نقول لها في النصائح دي لحالة زي كده. العيانه اللي هي مخلفه تشايلد وكانت تيرم فاجينال ديليفري وعاوزه تعمل بريست فيدنج، تاخد بالها من من دول. هو تاخد بالها من حاجه معينه جدا اللي هي موضوع الهاي دوز استرادايول كونتراسبتيف بيلز، ان هي تافويد ات as possible، لان دي should avoid الهاي دوز استرادايول لان بتزود التندنسي في الديب فينس ثرومبوسيس. فهنا عوت الحاجه اللي تاخد بالها منها قوي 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 اللي هي ان ممنوع هاي دوز. هي what should she avoid يعني to avoid high dose oral contraceptive pills اللي هي اللي فيها استرادايول بكميه عاليه. فهنا اهوت ليه بقى؟ لان الحاجات اللي فيها استرادايول بكميه عاليه بتعرضها لحدوث ديب فينس ثرومبوزس. الريسك فور دي في تي is higher with using oral contraceptives containing 50 microgram ethinyl estradiol compared للانواع الاخرى. فاللي فيهم استرادايول عالي بيعرضوها الريسك الدي في تي، فتاخد بالها ان هي تاخد انواع اخرى ما فيهاش هاي دوز استرادايول.
الحاجة الأخرى 48 years old builder presents following a fall from a second floor. He is assessed with primary survey and found to have a respiratory rate 32 per minute, a deviated trachea, distended neck veins, right-sided hyperresonance on percussion. What is the most appropriate management option? طبعا دي تيبيكالي حاله اللي وقع وجاله اكيوت ديسنيا او ريسبيراتوري ريت عالي وكونجستد نيك فينز ديفياتد تراكيا وهايبر ريزونانس او تمبانيك ريزونانس، دي خلاص يعني حاله بتنطق انها حاله ايه؟ تنشن نيوموثوركس، وده الحل الامثل ليها ايه؟ شيست درين على طول immediately بنinsert ايه وايت بور نيدل في السكند انتركوستال سبيس هنا اهوت above الثيرد ريب على طول كده اهوت، وندخل في الميد كلافيكولار لاين، ندخل بالابره عشان نفضي الاير، ودي حاله تنشن نيوموثوركس. شايفين الاير اسود ازاي اهو، جيت بلاك كومبيرد للتاني، والتراكيه مرميه ازاي، والميدياستم كله شيفتد الناحيه الثانيه. We shouldn't wait to see this X-ray. اوكي، دي بالصدفه اتعملت. العيان يوم ما بيجي بالديسنيا الجامده والتاكيبنيا هايبر ريزونانس نيك فينز كونجستد بالبريشر اللي على القلب مانع الفينس درينج، كل ده على طول ما فكرش بقى استنى اعمل اكس راي وغيره، على طول انسيرت الوايت بور نيدل في الميد كلافيكولار لاين السكند انتركوستال سبيس هنا اهوت اباف الثيرد ريب على طول ايه هنا اهوت، ندخل ايه بالابره نفضي الاير ده في لحظه، تلاقي البني ادم ده وشه رجع تاني ايه يعني للحياه في ثانيه. Right-sided sensory loss affecting the arms more than the legs together with right-sided homonymous hemianopia. What area is the stroke most likely to be affected? هو الحقيقة عشان نفهم الحتة دي يعني روحوا لمذكرة شرح النيورولوجي بتاعي وإيه شوفوها، ولكن يعني باختصار شديد جدا البرين أهو وادي هنا المنظر ده الشكل الايه تقسيمه الدماغ والايدين والرجلين اللاترال سيرفيس اهو بتاع البرين، وده الميديال ايه السايد بتاع الهيمسفير اهو بتاع الهيمسفير. فتلاقي الرجل ايه نازله هنا على الميديال، ولكن الفيس والتانج والارمز في الحته دي، وبعد كده الميديال سايد نازل فيه الرجلين. الميدل سيريبرال ارتري مدي اللاترال سايد اهو اللي هو الحته دي الارمز، الانتيريور سيريبرال ارتري مدي الجزء ده. فلو عندي ميدل سيريبرال ارتري اوكلوجن هيضرب لي الارمز اكتر من الليجز، لو عندي anterior cerebral artery occlusion هيضرب الليجز اكتر من الارم، يعني عمليه ما فيهاش ايه صعوبه. فهنرجع تاني ان هو بيقول ايه الارمز affected more than the legs، يبقى مين هنا يبقى middle cerebral artery ايه occlusion. هوريها لكم اهي الارمز اكتر من الرجلين، يبقى الارتري اللي بتاع الحته دي اللي هو مين middle cerebral artery. يبقى هو ده اجابه السؤال اللي هو لو الارمز افكتد اكتر من الليجز هنا في الستروك نفكر في ايه؟ يلا قولوها انتوا، لو الارمز اكتر من الليجز يلا جيبوها انتوا بالصوره middle cerebral artery occlusion. هنا سؤال جميل as regards chlamydial infection the following statements are correct except كل دول correct ما عدا حاجه واحده. بيقول organism obligatory intracellular organism yes it may cause sterile pyuria نعم. Chlamydia and gonorrhea are the main cause of pelvic inflammatory disease تمام. The husband should be treated absolutely. Azithromycin 2 جرام in single dose and effective treatment. هو الحقيقة التريتمنت التقليدي بتاعنا 1 جرام single dose azithromycin، فال 2 جرام هو اللي مخترع الممتاح الإجابة الخطأ، هو عاوز بس يتأكد إن إحنا إيه عارفين إيه الجرعة مظبوط اللي هي 1 جرام في single dose لعلاج الكلاميديا الإيه infection. وإلى اللقاء مع الأسئلة القادمة بإذن الله. شكرا جزيلا.